جمال بالماضي طبعا رد بهذه التصريحات وقال خروج المغرب هزني والمفاجأة جرس انذار للجميع. جمال بالماضي المدير الفني للمنتخب الجزائري عنده مباراة مهمة أمام منتخب غينيا، وقال إن كرة القدم في الآونة الأخيرة لا تعترف بالمستحيل، وأن ليس هناك كبار وصغار في الكرة الأفريقية، الكل سواسية على أرض الميدان، 11 لاعب ضد 11 لاعب، وبيأمل أنه يفوز على منتخب غينيا في القادم الأيام. وأشار إلى نقطة طبعا السنغال مع أوغندا وفوز السنغال بهدف مقابل لا شيء على منتخب أوغندا، واحدة طبعا من المنتخبات التي لم تكن مرشحة للوصول إلى هذا الدور.